صبحت مبكرت لك، فجرت لك، راني نستنى غير وين يطلع النهار شوية ونطلق الفيديو. من كثرة البنة البنة البنة، تجي هشيشة، تجي تفتت في الفم والله العظيم. وواحد البنة وواحد القرمشة في هاد البيتزا، vraiment شابة. لا thon، لا viande hachée، لا فلفلة، لا والو، ديريها غير بزوج مكونات. كاين اللي كاين واللي ما كانش normal، نعطيك اللي كاين بديل واللي ما كانش. نبداو على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. شكرا لكم حبيبة قلبي على 1000 مشترك، راني vraiment فرحانة. المهم البنات، جبت هنايا زوج كيسان في هاد البسينة تاعي، ال plat تاعي تجي نيشان زوج كيسان، ما ناقص مغرف ما زايد مغرف، زوج كيسان bombés يعني معمرين، مع ربع كاس تاع زيت. راني بسستهم مليح مليح. ال plat تاعي هذاك تاع 40 على 30، بسستهم مليح مليح. وجبت هنايا الخمامر، درت هنا ربع مغرف تاع خمارة تاع عجين وربع وشوية سكر والملح، الملح على حسب شا تبغي. ودرت هنايا ربع ماشي ربع، فايت ربع كاس تاع اللبن، ماشي اللبن تاع رايب. اللي عندها اللحظة دير اللحظة، اللي عندها الحليب دير الحليب. انا هاد الرايب خدمت به وجاتني بنينه، عطاتني واحد ال goût، تحسبي راني مخلطتها بالفرماج ولا بكاش crème fraîche ولا. ايا لميتها بهذاك اللبن، ما كانش اللبن، ما كانش اللحظة، ما كانش حليب، normal ديريها بالماء عادية. المهم خدميها كما قلت لك مليح. ايا نبدا هنا نزيد في الماء. الماء هنايا، هذاك الكاس، زعما هذاك هو ال mesure تاعي. غادي نقعد نلم شوا هنا. انا الفارينه تاعي تتشرب، علاه كي نقولوا باللي الفارينه تتشرب وما تتشربش، هذه قاعدة اساسية. المهم هنايا الماء تاعي راني نزيد فيه بالعقل حتى تولي العجينة متماسكة. شوفوا كيف يعني مازالها تتلاصق، يعني هكا راهي نيشان. المهم درت لها انا السربيته وخليتها تريح، وجيت خدمت معكم sauce tomate اللي خدمت هذيك النهار تاع الحوت. هذه هي غير هي نفسها درتها لهاد la sauce. شاو هنا في la sauce هذه تاع البيتزا، قلت لكم انا راني خادمتها، راني بلعتها في les boîtes ودايرتها في congélateur، غير نجبد ونخدم. خدمتها علامة، يعني درت لها كاع les étapes تاعها. غير هنايا تبغي انا زدت زعيتره من الفوق، زعيتره درتها في la sauce مع التالي، وزدتها تاني شوية زعتر. هذا مكان يعني غير ديري غير زعتر ولا زعتره تاني ما كانش، اكتفي باللي عندك. المقادير الاخرين كاع كاينين في الدار، والثوم كاين في الدار وما شاء الله علينا. ايا هنا غادي نطحنهم، وهنا كي نرحي كيما نقولوا بالجهد، يعني نقعد غير غادي نولي على ديك l'appareil حتى ترحيها لي مليح مليح. جبت لنا هاد الفصوص تاع الثوم، يعني تعرفوا بلي البيتزا تبغي الثوم وتبغي الزيت وتبغي الزعتر وتبغي الفرامج. وحنا هاد البيتزا اللي نديروها في الديار غير بيتزا رانا نتلاهو بها باللي درنا البيتزا، اما اللي بغات تاكل البيتزا وتقلش راها كاينه برا، تاع برا jamais تكون كيما تاع الدار. هادي باش تكونوا على بالنا، باش تجي تقولي درت لك بيتزا كيما، à part اللي عندها ال four كيما تاع برا، تاع برا يشعل الفوق والتحت ونار عفوا نار مجهده، الله يعافينا، مجهده نتاع الصح. يعني كي تحطي كي ترمي البيتزا فوف تجي طالعه. اما ديك البيتزا تاع اللي شعلي لها من فوق وشعلي لها من تحت مطلوع، هذا غير ما كلات. انا بروحي يقولوا لي باللي ما تكونيش تكلخي الناس، صح ديري بيتزا شابه وتخدميها شابه، بصح ماشي كيما تاع برا، تجي في كلش تجي شابه. المهم انا درت les épices، شوية كركم، شوية سكنجبير، حبه كحلة، شوية قلت لكم زعتره، شوية قزبر مرحي، يعني كاع les épices اللي كاين درتهم تاع les spéciales تاع البيتزا ولا تاع les sauces تاع les pâtes، ماشي n'importe les épices، انا نقول تاع les pizzas ولا تاع les pâtes. المهم هنايا راني قلت لكم وجدت la sauce تاعنا. بالنسبة للاخوات اللي دخلوني جدد ووصلوني لهذاك 1000 مشترك، شكرا حبيبه قلبي، شكرا شكرا شكرا. انا نولو هنا لل plat تاعنا. العجينة تاعنا انا ما خليتها لا ريحت لا والو. كي عجنتها خليتها ريحت غير le temps اللي كنت نوجد في العجينة تاعي، في la sauce تاعي، وخليتها بردت. شوفي حبيبتي، انا هنايا هذه خدمتها في النهار، parce que علاه؟ الاضاءة عندي قلت لكم اضاءه كاينه ما شاء الله، بصح الاضاءة اللي كما نقولوا اللي توالمني في التصوير ماهيش كاينه. يعني خصني تنقعد نحل في الباب تاع ال couloir وكاع باه تجيني الاضاءه، بصح معليش، على خاطركم كلشي يهون. درت هنا شوية زيت في ال plat وشوية زيت في العجينة وبديت نقرص فيها. هنا درت زوج بلاوات، ال plat هذا بارطاجيته معاكم، plat الزاوج درت، حكمت هذاك السميد اللي قليته تاع تقنته ودردرته، درت شوية زيت ودردرته وقرصتها، جات ما شاء الله عليها، جات تغوي بالبنه. جبت هنا ديك la sauce وسرحتها ودرت فوقها الفرماج تاعها كما كتشوفي سيداتي. حطيت هنا عليها الفرماج ودرتها في الكوشة وخليتها طيب من الفوق، خليتها طابت من الفوق. الفرماج هنا حتى يذوب، كي تشوفيه طابت من تحت ومن الفوق بدا يذوب. ايا ها شوفي خرجته، درت انا غير شوية زبدة غير le goût، كان عندي شوية زبدة وكنت غادي ندير واحد هذاك الفرماج مثلثات، ومن بعد ما لقيتهش طارو بيه، ايا درت الزبدة، قلت معليش غير الزبدة باش تجينا تعطينا ديك البنه وتعطينا هذيك la brillante. ايا قلت لك نجو للحاجة الاساسية اللي هي البيض المغلي. قشرت انا زوج حبات بيض، غليتهم مليح مليح ورابيتهم ولا سكرفشتهم في الغليظة وسرحتهم في هذيك البنه راهي هنا في البيض، زعما vraiment تجي شابه شابه شابه. même راني درت لكم ليها capture تاع البيض باه تعرفوا باللي الوصفة راهي على البيض تهدر. جبت البيض هذا قلت لك غليته وسكرفشته في الكبير ودرته في هذيك فوق داك الفرماج، وعاود دخلته للكوشه غير même pas واحد 2 دقائق ولا 3، غير قسمه دار لي ديك القرمشه، وخرجته ودرت له الديكور تزيين تاعنا. درت هنايا شوية قزبر ومعدنوس، حبه تاع الزيتون للديكور برك، غير كملت التصوير قلعتهم. شوفوا البنه كيفاش تجي، اقسم بالله تجي روعه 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 في البنه. شوفوا السمك تاعها تجي هكا متوسطه، ما غليظة ما رقيقه. شوفوا كيفاش تجي. انا هنا كنت حامية بزاف باش نعاود نطلع لكم تشوفوا من تحت كيفاش طايبه من تحت، طابت علامة. شوفوا جربيها حبيبتي، غادي تعجبك تعجبك تعجبك. تبغي تستغني على الفرماج استغني. كاينه واحدة هنا حبيبتي ام مريم ما تبغيش بنتها ما تبغيش الفرماج، ها هي بنتي ليك البيتزا رابي لها فوقها البيض بلا ما تضلي تزيدي في منه ومنه. شوفوا البنات جربوها وبعثوا لي التطبيقات تاعكم في الصفحة تاعي. تهلاو في رواحكم، تلاقوا في فيديو اخر، نحبكم، bye.